اهلا ومرحبا فيكم بنات. الاشتراك بالقناة، الرجاء الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس وعمل لايكات للتوصل بكل جديد. وصفتنا لهذا اليوم هي عبارة عن حبوب للحلق. طبعا راح تشوفوا انه حلقي كتير تعبان. لما تكون حلقك تعبان وعندك التهابات الى اخره، هذا بتضطرين بين قوسين. انا اسفه على الناس اللي ما بتفاعل معهم بغض النظر عن شغلي وعملي، انا كثير تعبانه عشان هيك صعب اني اتواصل باستمرار. واسفه كمان اني ما بحطش فيديوهات من فتره، من بين الاسباب تعبي مؤخرا لتغيير الجو الى اخره. المهم، في عندنا من بين الادويه اللي بتاخدين مثلا حبوب مص مثل هاي كتير بتساعد الحلق. بالفعل انا كان صوتي رائع لما سويت هاي الوصفة، يعني ابتدى صوتي تدريجيا بيتزبط وبتطلع بلغم وكتير حاجات. انت ممكن تشتريها، بس احسن انك تسويها في البيت وبتكون اقتصادية اكتر. الوصفة هي عبارة عن جلاس سكر ونفس القياس من الماء. عندك عصير ليمون حدود ملعقتين كبار. عندك هذا خليط من الشمر واليانسون بحدود نصف ملعقة. عندك كمان قرفة نصف ملعقة. زنجبيل تقريبا ملعقة. ملعقتين صغار من العسل، وقليل من القرنفل مدقوق اللي هو راس ملعقة. الطريقة هي كالتالي. اول اشي بنجيب اي اناء عندنا عشان نطبخ فيه. اول اشي بنحط مقياس الماء، الماء اللي عندنا، ونضيف عليه السكر، نخليه لين يغلي. بعدين بنرجع لكم. بعد ما بيغلي عندنا الماء بنحط القرفة، اليانسون والشمر، زنجبيل، قرنفل، والليمون. وكمية العسل اللي قلنا عنها، ونخلي الماء وكل هذا يغلي وبعدين برجع لكم. وكمان اختياري لو تريدوا تحطوا بعد ورقات النعناع بالمدة الأخيرة وهو بيغلي، وبضل هيك بيغلي لين يصير على شكل كراميل وارجع لكم. بعدين بيصير على هذا الشكل. والخطوة القادمة نلتقي بعد قليل. بعدين بنصفها كده في صينية طريقة عشوائية، هيك كرات صغار، على أساس إنها تكون زي كبسولات أو حلويات. في طريقتين لما يجفوا، إما تاخديهم مثل الحلوى مص، أو تحطي حبتين في نص جلاس ماء ساخن لين يدوب وتشربيه، وحتشوفي النتيجة كيف. شكرا عزيزاتي، هذا هو الشكل النهائي الكبسولات مالتنا. إلك إما تحطيهم في فمك وتمصيهم، أو تحطيهم مثل ما قلت في ماء ساخنة، حبتين أو 3 في ماء ساخنة يدوبوا، وبعدين بتشربيهم وتحتفظي فيهم في علبة زجاج تكون نظيفة. وشكرا.